اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا من جديد في القناه ديالي. الفيديو ديال اليوم هو عباره عن توتوريال ديال كيفاش تقدروا تكومونديو من لو سيت ديال اي كوميرس شين. دونك شين سي ان سيت كيبيعوا فيه تو سكي ابيمون، داكشي ديال الدار، الحوايج وكلشي، لا ديكوراسيون، داكشي ديال الحمام. دونك هنا جو في تابي في اليو ار ال ma.shane.com. هادي سي لا بلاتفورم ماروكان ديال شين. فوالا دونك لو سيت كيتافيشا ليا هنايا كيف اي سيت ديال الاي كوميرس. في الصفحه الاولى سي اون فيترين ديال لو سيت كيعطيوك لي زانفورماسيون. الا شفتو هنا مثلا لا ليفريزون اكسبريس الي غراتويت ا بارتير 2300، وكيعطيوك لي برومو اللي كاينين، لي ريدكسيون اي تو سكو فو فولي. دونك هنا في الصفحه الاولى كيف كتشوفوا دونك كيعطيك واش تختار بالعربيه ولا بالفرنسيه. انا نبقى بالفرنسيه وصافي. كيعطيك لي زانفورماسيون بلي الا شريتي اكثر من 790 عندك 10% د ريدكسيون، وعندك هادشي زعما اللي كتستافدي منه. دونك انا هنا يعني غادي نوريكم. دونك هادي جو سو با غادي ندخلها اي فوالا. دونك هنا كاع داكشي اللي كتبيعو شين كيديروا لك ليه الاشهار في الاول، داكشي ديال لي سوان، تو سكي بور لو سبور، داكشي ديال البيت النعاس، ديال الكوزينه، ديال النيتواياج، تو سكو فو فولي. دونك غادي ندخلو باغ اكزومبل بور باسي اون كوموند. ديجا غادي نمشي هنا، غادي ندير مثلا نختار بور تو سكي فام. دونك نمشي لفام. اون فوا نكليكي على لونغلي فام غادي يعطيني كاع داكشي اللي عنده علاقه بالعيالات اللي كيتباع في هذا الموقع. دونك هنا غادي يعطيني نشوازي ولا نختار بلو تيب، يعني واش بغيت بلي كاتيجوري، واش بغيت دي روب ولا دي بلوز ولا دي زانسامبل ولا دي بلازر. دونك هنا غادي نمشي مثلا وغادي نختار لي روب. دونك اون فوا كنكليكي على لا كاتيجوري اللي بغيت كيديني اون اوتر باج اللي كنقدر نشوف فيها كاع لي غوب اللي كاينين، وكنقدر ندير هنايا في هذا لو منيو على اليسار كنقدر ندير الاختيار ديالي، واش اون روب كورت ولا لونغ ولا ماكسي، لي تاي، لا لونغور دي مانش، لو ستيل اي تو سكو فو فولي. مثلا حنا كنديفيليو هنايا وعجبتنا مثلا شي كسوه باغ اكزومبل هادي. دونك بور افوار لي ديتاي اون كليك عليها. دونك اون فوا كنكليكيو عليها غادي تدينا لا باج ديال لو ديتاي ديال هاد الكسوه. فوالا دونك انا كليكيت عليها غادي تديني لا باج دو ديتاي. لا باج دو ديتاي شنو فيها؟ فيها لو بري، فيها بلي هاد لارتيكل الي نوفو زعما ديال لو برينتون، وفيها لي تاي. دونك هنايا كونط فو ديفيلي كاينه اكس اس اس ام ال. بزاف كيقول لك بلي لي تاي ديال شيئين ان نو سون با زعما ان ريبريزونط با لي تاي الحقيقيين مثلا ال. باش تاكدوا ديروا ورقه حداكم وقيدوا فيها لي زانفورماسيون ديال لا تاي ديالكم، لا كارور، لو طور دو لا بواترين، طور دو لا تاي، tout ce que vous voulez. وجيو هنا وقارنوا. Par exemple, Anna, je vais prendre Hadi en L. Je vais faire ajouter au panier. Ah, il y a des ateliers dans le panier d'Ali. Maintenant, je vais prendre une autre en S. Ajouter au panier. Donc, le panier d'Ali, c'est 196 dirhams. Donc, je vais partir vers enfant. Anna, الهدف ديالي هو نوصل ديك 1300 باش يعطوني لا ليفريزون اكسبريس غراتويت. لا ليفريزون اكسبريس هي توصلك دغيا. دونك جو بارتير لهاد لونغلي ديال من 3 حتى ل 5 ans عند لي في لي بيتيت في، وغادي يعطيوني كاع لي زارتيكل اللي عندهم علاقه بالوليدات ولا الدراري الصغار، البنيتات اللي لاج ديالهم ما بين 3 سنين حتى ل 5 سنين. دونك هنا جو بو اوسي فيلتري بلا كاتيجوري واش غارسون في ولا بيبي، بلي تاي، لو ستيل، تو سكو فو فولي. هنايا كيعطيوكم الشرح ديالو ولا كيعطيوكم الحق انكم تختاروه. حتى لو ستيل واش زعما لي كولور ولا سي ان انسامبل افيك شورت ولا سي اون كومبينيزون. دونك مثلا نمشيو لهاد لونسامبل ديباردور افيك بوطون اي بلازر ديال هاد الوليد. دونك اون كليك هنايا كيدينا ايضا لا باج ديال لو ديتاي. باغ اكزومبل هنا لي تاي ديال الدراري الصغار اي سون ديفيرون على الكبار. دونك مثلا 80 90 100 اون فا فوار هاد 80 شنو كتعني، هاد 90 شنو كتعني، وهاد الشيء شنو كيعني. دونك سي اون باغ فيغ هاد 130 كيعطيك هنا بلي 130 هي 8 سنين، وهلا كارور هلا طور دو لا تاي، يعني عاطينكم كاع لي زانفورماسيون. كتشدوا الوليد ديالكم كتعبروه، كتكتبوا داكشي في اون فوي وصافي كدوزوا لا كوموند. باغ اكزومبل انا بغيت هادي الوليد عنده 8 سنين، جو في كليكي هنايا وندير اجوتي او باني. هنا كتعطيكم تصاور ديال المهم اللور القدام الوقفه كيفاش داكشي داير. الا شفنا لو باني ديالنا وصلنا فيه 1228. دونك انا غادي نعاود نزيد اون اوتر بور ان بيبي دو 9 ا 12 موا كيف كتشوفوا معايا هنايا هي 80. غندير اجوتي او باني.
دونك هنا غادي نشوفوا باللي كتبوا لي بلي لا ليفريزون اكسبريس اللي غراتويت باسكو بيان سور فت لو مونطون اللي دايرين هما صافي. جو في voir mon panier pour valider et clôturer la commande. هنايا كيف كتشوفوا كيعطيك لو ديتاي بلي لي فري دو ليفريزون اي سون غراتوي، بلي ها شنو كومونديتي، ان انسامبل ديال لاطاي 80، ان انسامبل اخر ب 830 وجوج كسيوات وحده اس وحده ال وها لي بري. دونك كنمشيو للبايي باش كيدوزنا لا باج دو بايمون. هنا كيعطيك تكونيكتاي ولا تستعملي ان كونط ديالك. دونك باغ اكزومبل هنا سي تو نوفو كليان كتدخل لي انفو مثلا ان ايميل، جو ميتري باغ اكزومبل ليميل ديال لاشين ديالي le mot de passe, je mettrai un mot de passe qui m'accane. Je vais confirmer le mot de passe. Ou je vais voir femme, je suis femme, voilà. Rendre s'inscrire. Donc, une fois qu'on a l'inscription d'Yali, qui dit ندخل les informations d'Yali. Par exemple, le prénom d'Yali, c'est Sali. Le prénom doit contenir entre deux, voilà. Sali, SG. Le numéro de téléphone, je tape un numéro au hasard. Par exemple, je donnerai... Ou la ville, je tape par exemple Stade. L'état province, Casa. Le code postal 26 000. Ou je rentre une adresse, par exemple 100 rue Jean Paul. Où ça fait. Après, quand je dire faire approuver, ou je mets conserver. Donc, هادو هما les informations اللي دخلت. Donc, هذه هي l'adresse par défaut اللي غيليفريو ليا ليها. صافي هنا je fais le choix ديال la garantie de transport. واش بغيت داكشي يوصلني intact يعني حتى شي حاجه ما قايساه، سينو كنحيدها وديك الساعات جو ني اوكين غارانتي انني غنوصل بداكشي ديالي كما هو. وكنختار واش نخلص باي بال الا عندي ان كونط باي بال ولا اون كارت دو ديبي اي دو كريدي. دونك هنا جو كليك سور لا كارت، كنمشي كندير فاليداسيون. الا كان عندكم شي كود برومو ولا شي كارت دو كادو كتدخلوا لو كود ديالها هنا وكديروا فاليدي. دونك هنا غادي نديروا validation, mais هنا قال لك appliquer le code schéma, voilà, schéma 30 pour bénéficier de moins 30 dirhams. Donc une fois je mets, voilà, votre première commande dès, donc on dit هنايا donc code appliqué avec succès. إلا كتشوفوا هنايا تنقصات لي 30 درهم. صافي je pars validation. كيعطيوني لي coordonnées de facturation اللي هما هادو، سميتي، le numéro de téléphone, l'adresse de facturation. كندخل هنا le numéro de la carte, le mois et l'année de l'expiration, le code de sécurité وكنوريك لا continuer. دونك هذه هي الطريقه باش تكومونديو في ان سيت ديال شيئين. كنتمنى ان هذا الفيديو تكون نال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. الا كانت اول مره كتزوروا القناه ديالي مرحبا بكم، ابونيفو باش يوصلكم بزاف ديال لي فيديو، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ميرسي بوكو.